وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض. لما أنا أقول لك أسكن، هتقول لي أسكن فين؟ أقول لك أسكن مثلا في إمبابة، أسكن في المهندسين، أسكن في حلوان، مش كده؟ يعني حدد لك مكان تسكن فيه. ما هو السكن يعني إيه؟ يعني إنما لما أقول لك إيه؟ اسكنوا الأرض، يبقى أنا بقى إيه؟ مرادي إن أنا شتتكم في الأرض. هو ده المراد بقى، إن أنتوا تشتتوا في الأرض كلها. اسكن الأرض. ولذلك اليهود لم تقم لهم أي قوميات، هم بين الشعوب كده، خميرة عكننة بين الايه. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض. فالأرض هنا كل الأرض، والأرض هناك مصر. الأرض. فإذا جاء وعد الآخرة، بيقول لبني إسرائيل، فإذا جاء وعد الآخرة، الله، فإذا جاء وعد الآخرة دي جت في أول السورة برضو. فإذا جاء وعد الآخرة، خلي بالك، في أول السورة ربنا قال إن بني إسرائيل هتفسد مرتين في الأرض. خلي بالك، إحنا دلوقتي في عصر النبوة، والقرآن بينزل وبيتكلم عن الإفسادة الأولى باللفظ الماضي، يعني حدثت. يعني أيام النبي كانت الإفسادة الأولى دي حدثت، ولذلك ربنا بيقول إيه بقى أهو، فإذا جاء وعد إيه أولاهما بعثنا، فعل ماضي، فجاسوا فعل ماضي، وكان وعدا مفعولا، خلاص. ودي أيام بقى نبوخذ نصر اللي هو الملك البابلي، لما راح واستعبد اليهود ووداهم على بابل بعد ما اليهود أفسدوا في بيت المقدس. دي كانت مرة قبل سنة 586 قبل الميلاد. دي المرة الأولى. المرة الثانية بقى هي نبوءة قرآنية لسه ما حدثتش، ولذلك ربنا اتكلم عليها بلفظ المستقبل اهو، ليسوءوا وليدخلوا وليتبروا، كلها بلفظ الايه. يبقى النبوءة الثانية دي هي نبوءة قرآنية لليهود لبني إسرائيل، انكم هتفسدوا في بيت المقدس مرة أخرى، وبعدين هيحصل لكم كذا وكذا وكذا. دي ما كانتش حدثت. احنا عايشين في النبوءة الثانية دي يعني. نحن الآن بصدد النبوءة الثانية. طبعا لو كانوا لسه عايشين في الأرض كلها ما كناش قدرنا عليهم، كنا نبعت لهم جنود فين؟ في الأرض كلها كده مش هنقدر. يروح ربنا سبحانه وتعالى مطلع، ولذلك كان ربنا بيقول ايه، فإذا جاء وعد الآخرة جئنا. مين اللي جاء بيهم؟ بلفور ده مش هو اللي جاء بيهم. بلفور ده ربنا هو اللي طلع في دماغه الفكرة، وطلع في دماغ الأمريكان الفكرة، وطلع في دماغ الإنجليز إن هم يعملوا لهم وطن إيه؟ واحد، عشان لما يجتمعوا فيه نقدر ننقض عليهم. ليه؟ لأن هؤلاء الناس هم الذين كفروا بآيات الله وقتلوا الأنبياء بغيا بغير حق. يعني اليهود وقطعناهم في الأرض إيه؟ أمما. شوف ربنا بيقول عليهم إيه، وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير إيه؟ الحق ذلك بما عصوا وكانوا إيه؟ وإذ تأذن ربك ليبعثن إيه؟ عليهم من يسومهم إيه؟ إلى وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور إيه؟ إلا بحبل من الله وحبل من الإيه؟ من الناس. إن ربنا يطلع أفكار في دماغات يهود ومش يروحوا جمعينهم في وطن إيه؟ واحد. لما يجتمعوا في وطن واحد يسهل بقى الانقضاض إيه؟ عليهم. فنحن